بسم الله الرحمن الرحيم. يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم يبعثون. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا غفور يا غفور يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقسم الأرزاق اقسم لنا في هذا الصباح من توفيقك ورضاك وغناك وتيسيرك لأمورنا. أسأل الله أن يتوج صباحي وصباحكم بقلوب مبتهجة وهموم منفرجة وسعادة غامرة وصحة عامرة وأعمال صالحة ودعوات متقبلة وأن يجعلني ولكم صحة تامة وبركة دائمة ويكفينا وإياكم كل هامة وأن يحفظني وإياكم من كل عين لامة ويشملنا بكريم عفوه وجميل وغفرانه وأن يجمعنا ووالدينا ومن نحب في الفردوس الأعلى من الجنة. يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم يبعثون. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا غفور يا غفور يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله
وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقسم الأرزاق اقسم لنا في هذا الصباح من توفيقك ورضاك وغناك وتيسيرك لأمورنا. أسأل الله أن يتوج صباحي وصباحكم بقلوب مبتهجة وهموم منفرجة وسعادة غامرة وصحة عامرة وأعمال صالحة ودعوات متقبلة وأن يجعلني ولكم صحة تامة وبركة دائمة ويكفينا وإياكم كل هامة وأن يحفظني وإياكم من كل عين لامة ويشملنا بكريم عفوه وجميل وغفرانه وأن يجمعنا ووالدينا ومن نحب في الفردوس الأعلى من الجنة. يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم يبعثون. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا غفور يا غفور يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقسم الأرزاق اقسم لنا في هذا الصباح من توفيقك ورضاك وغناك وتيسيرك لأمورنا. أسأل الله أن يتوج صباحي وصباحكم بقلوب مبتهجة وهموم منفرجة وسعادة غامرة وصحة عامرة وأعمال صالحة ودعوات متقبلة وأن يجعلني ولكم صحة تامة وبركة دائمة ويكفينا وإياكم كل هامة وأن يحفظني وإياكم
من كل عين لامة، ويشملنا بكريم عفوه وجميل وغفرانه، وأن يجمعنا ووالدينا ومن نحب في الفردوس الأعلى من الجنة.